مرحبا بكم معايا في شهيوات رمزية. اليوم غنعمل معكم كيك يومي اقتصادي بالكاكاو، سهل وسريع في التحضير ديالو. بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. عندي هنايا 3 الحبات من البيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. كنفقص البيض في إناء وكنضيف عليهم رشة من الملح، وكنضيف كأس من السكر حبيبات وجوج أكياس من السكر المنسم فاني. كنطرب هاد البيض مع السكر مزيان بالطراب الكهربائي، حبيتو طربوها بالطراب اليدوي. كنطربو مزيان حتى كيتغير لون الخليط. بعد كنضيف كأس إلا ربع من الزيت نباتي، كأس إلا ربع زيت شوية. نخلط هاد الزيت مع هاد الخليط هذا مزيان، وكنضيف كأس مملوء من الحليب. الحليب يكون دافي ما يكونش مثلجة. نخلط مزيان. بعد كنبدا نضيف الدقيق، كنضيف كأس الأول من الدقيق والكأس الثاني من الدقيق والكأس الثالث. الكيسان ما يكونوش مملوئين بزاف. صافي كنضيف الدقيق، ومن بعد كنضيف جوج اكياس من الخميره الكيميائية من فئة 8 غرام، مجموع 16 غرام، وكنضيف جوج اكياس من مسحوق الكاكاو من فئة 7 غرام، مجموع 14 غرام. صافي كنبدا نخلط كاكاو تقريبا جوج معالق كبارين، مسحوق الكاكاو جوج معالق كبارين، هذا الكاكاو المر بدون سكر. صافي كنبدا نخلط القوام ديال الخليط ما يكونش ثقيل بزاف. من بعد كنكب الخليط في القالب اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق، وكندخل الكيك للفران. الفران اللي سخنته من قبل على درجه عالية حتى كيسخن الفران مزيان، كنشعلو من تحت ومن فوق. عاد كنقص درجه الحرارة على 180 درجه، وكندخل الكيك يطيب. من بعد ما كيطيب الكيك هذا هو الشكل ديالو. كيك كيجي خفيف واقتصادي. غنقطع معكم طريف، كيجي هشيش. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتحضروا هاد الكيك في البيوت ديالكم. خليتكم على خير الى فيديو اخر مع شيوة اخرى في شهيوات رمزية.